بما انه الحوت هبط السعر تاعو في الاسواق هاد الايامات، ارواحوا نحضروا مع بعضنا هاد الطاجين اللي يجي grave بنين وزيد اقتصادي سهل ويحضر بالخف. هيا نبداو. نجيبو وعاء ونحطو فيه كمية من الفلفل الاحمر، توم بودرة، كمون، نزيدو تاني شوية كركم وما ننساوش الملح. نحطو الزيت ونخلطو كلش حتى يتجانسنا الخليط. نحطو الحوت تاعنا في الخليط هذاك ونخلوه يتشرب غاية. نكملو كامل الكمية اللي راها عندنا ونحطوها على جنب. من جهة اخرى نجيب الطاجين هذا تاع الطيب، نحط فيه شوية زيت مع الثوم اللي تكون مسكرفجه، نقليها غاية وحرزو تحرقوها. من بعد نزيد عليها ملعقة صغيرة تاع فلفل احمر، ملعقة صغيرة تاع كمون، شوية ملح ونخلطه كلش. من بعد نحط كمية تاع طوماطيش اللي تكون مطحونه ونعاودو نخلطه كلش، نغطيو عليهم ونخليهم يطيبوا. بعد ما تطيب طوماطيش هذيك دركا نبدا نحط في الحوت تاعنا، نمرقو بشوية ما برك ونخلوها تطيب. وها هو الطاجين تاعنا واجد. شوفوا لي هذيك la sauce كيفاش جات حمرا وخاطره. ودركا نحط له شوية معدنوس، وباينه كي نقولوا الحوت نقولوا الليف. وها هو الحوت تاعنا واجد. نتمنى يكون عجبكم. صلوا على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، وشهيتكم في الجنة. بصحتكم.